لك يخرب بيتك وبيت بيتك، لك العمى ضربك مالك تقصيص؟ ولك دشرت كل سيارات العالم وما لقيت الا سيارتي حتى تنعرى. يا عالم يا خلق، نادوا الشرطة، حدا يبعت خبر ورا الشرطة. اوعك تنزل، ولك اوعك تنزل، اوعك تنزل، بدي شرطة يزبطوك متلبس. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله، ليش صار معي؟ معلش يا اخي. شو الحاجة؟ ما في داعي للشرطة، الله يسترك. هلا بيعملوا لي قصة لأنه ما معي شهادة سواقة. العنين ما معك شهادة سواقة؟ لكن ليش عم تنضرب على قلبك وتسوق سيارة؟ شو بالظاهر مصاريك كتار حتى عم تطروق بسيارات هالخلق؟ لك يا أخي يا أخي ما صار شيء، كلها شحطة صغيرة بالطبون. لك شو شحط أنت الثاني، شو شحط؟ إلهي إلهي يشحطوك شحط من شوشتك لبيت خالتك. لك مالك شايف شلون انبعج بعج؟ خلص يا أخي أنا بصلح لك إياه. لك ما بدي صلح شيء، ما بدي صلح شيء، بدي تدفع حقه. طيب طيب مثل ما بدك، تكرم عينك، بدفع لك حقه، بس أنت روق. لوين لوين؟ يا أخي مشان نفوت لجوا، خلص قبل ما الناس تلتم علينا. تفضل. ماشي الحال، امشي لشوف، امشي. يا أخي طول بالك طول بالك، بالفلوس ولا بنفوس؟ بالفلوس ولا بنفوس، وعم تمثل كمان. بسيطة، أنا فرجيك. لكن العمى قال يا قاعدين يكفيكم شر الجايين، ولك أنا كنت هون وأنت هنيك، شو جابك من هنيك لهون؟ مشان تضربني يعني؟ ولا حدا دازك علي أنت؟ يا أخي أنت هديلي حالك وما بيصير إلا اللي بخاطرك. أخي أنا ما رح أهدى ولا رح كن لحتى تدفع حق الطبون. طيب طيب خلص بدفع لك حقه. قديش حقه؟ قديش حقه؟ شو بيعرفني أنا؟ أنا ما بعرف. هلا بتصل قدامك بالشركة، هلا بتصل بيقولوا لي قديش حقه. هات المفتاح احتياط مصادر، هلا بتهرب لأنك. ألو؟ شركة صيانة؟ يعطيك العافية. مين معي؟ مين معي؟ حسان؟ مرحبا حسان، كيفك؟ أنا عادل سوسيت. أهلين وسهلين فيك إن شاء الله. ماشي الحال. وينك وينك حسان؟ أنا شاري سيارة من عندكم وصار معي حادث وانخلع الطبون الخلفي. بقى فيك تقلي قديش حقه؟ لا أصلي مو تايوان. عال كثير، أصبح بس يدفع لي المصاري جاي ركبه فورا. اي تسلم لي يا حسان، الله يرضى عليك. خاطرك. قديش قال لك حقه؟ 10,000 ليرة. 10,000؟ بس أنا ماني حامل هيك مبلغ. أصبح ما في طلعة من هون، يا أما قسما بالله بتصل بالشرطة فورا. لا يا أستاذ طول بالك، ما في داعي للشرطة، هلا بتصل بخطيبتي وخليها تجيب لك المبلغ فورا. خلصني، اتصل فيها لشوف. الو مرحبا هدى، شلونك حبيبتي؟ شو شايف لسه ما نزلتي؟ بطلتي تروحي لعند اهلي؟ ليش يا حبيبتي؟ والله امي بتحبك. ولك شو حبيبتي وما بيبتي؟ الا على حق طبون خلصني شيء. طيب طيب حبيبتي، انا عملت حادث صغير بالسيارة. لا لا اطمني ما فيني شيء والحمد لله، بس انا مضطر ادفع 10,000 ليرة فورا. تسلمي لي، جيبيهم وتعي بسرعة. ايه لا تتأخري، لأنه مفتاح السيارة محجوز مع صاحب السيارة اللي انضربت ومو راضي يعطيني إياه قبل ما أدفع له المبلغ. ايه طيب، العنوان شارع الأمان، سوبر ماركت الحرية. لا تأخري حبيبتي. OK يلا bye. بتطول لتجي؟ ربع ساعة بالكتير، سيارتها معها. تفضل نشرب لنا شي شغلة لبين ما تجي. ايه لازم اشرب شي شغلة، حاكم طقطقة حنجرتي من كتر العياط. تفضل استناها برا، 2 عصير لبرا لو سمحت. لكن اسمع هالنكتة هي أحلى كمان عن الشوفيرية. ايه مرة كان واحد عم يحضر برنامج مسابقات بمحطة إنجليزية، قام حالفه الحظ وربح سيارة حلوة كتير. قامت الشركة الإنجليزية قدمت له إياها مشان يستلمها، قام ما رضي يستلمها واحتج. وليش احتج بقى؟ قال شو غاشينه فيها، مركبين دركسيونها على اليمين. هدى بعرفها سواقتها على قدها. ولك العمى بقلبك انت الثانية، ليش هيك عملتي؟ مالك طاسة؟ العمى ضربك ضرب. قيمي هالنظارات من على عيونك، قيميهم بلا مسخرة. يكسروا ايديك على العملة الهي، يكسروهم الهي. ضاعت السيارة يا عادل، ضاعت السيارة، ما في كلام. ولك بس بدي افهم، عيونك عيونك وين هون؟ نظرك وانت سايقة وينه؟ بس الحق علي انا، لك انا اللي بيستاهل. لك يخرب بيتي شو اني فجعان، كان ضروري ادو لعصير هلا. يا شماتة ابو عبده زعبوبة فيني، يا شماتته. أنا آسفة كثير أستاذ وبعتذر. الله يسامحك يا هدى، كان لازم تنتبهي وتلقطي فرام قبل بمتر. ما شاء الله عنك انت الثاني شو فهمان بالسواقه، إيه شهادة سوق فيها ما معك وبدك تعطي نصايح؟ وينك انت وياها؟ هلا صار بدها الشرطة تيجي لتعمل ضبط، هلا ما في مجال معي، ما في مجال منوب، اوعك ها. الله يوفقك أستاذ، عندي امتحان وبخاف الشرطة تحبسني كمان لأنه ما معي شهادة سواقة. بيهون عليك انحبس؟ ها حبيبي ما معك شهادة؟ لكم ما لقيتوا غير سيارتي لتتعلموا عليها الطرق والنعر؟ طول بالك أستاذ، شو صار؟ نصلح لك إياها على حسابنا. حتى ولو صلحتوا والسيارة انعابت، ومتى ما انعابت يعني نزل حقها للنص. يا شماتة أبو عبده زعبوبة فيني، يا شماتته. إيه مو لهالدرجة. بعدين يا أستاذ سيارتك لازم تندعك، ما لازم تضل مدللة مشان العين الحسودة. وأنا ماني شايفة في داعي أبداً للتعصيب، كل شوية خرمش صغيرة. هلا هادي اللي طلع معك؟ بسيطة يا أستاذ بسيطة، حصل خير. خلينا نتصل بشركة الصيانة ونسألهم قديش حق الطابون الأمامي. تفضل تفضل تفضل. شكرا. الو مرحبا حسان، انا عرفتني مو هيك؟ وينك؟ الله يرضى عليك، بدي اسالك عن حق الطبون الامامي. لا الله يسامحك، يعني معقولة اشتري سيارة بالمفرق؟ بس صار معي حادث بنفس القرنة. لا الله يسلمك، لا ما بني شيء. قديش؟ طيب ما في مجال تبعتوا لي رافعة وتشحطوها لعندكم؟ العنوان؟ شارع الأمان، سوبر ماركت الحرية. أيوة. يا ترى بتطول الرافعة لتجي؟ عظيم جدا، بشارعنا هي؟ كثير حلو. لكان خبروها بالتليفون، الله يرضى عليك. الله معك يا حبيبي، الله معك. شو ليش طلبت الرافعة؟ لكن بدك يعني خلي سيارتي مصدم لسيارات بقية عيلتك؟ قديش قال لك حق الطبون؟ كمان 10,000. جايبة معك مصاري احتياط؟ لا بس ال10,000 يلي قلت لي عليهم. على كل مو مشكلة، أنا هلأ بتصل بأخي وبقول له يجيبهم ويجي. إيه طيب اتصلي أنت معه بما أطلع أنا والأخ ونستنى الرافعة برا. شرف. شرف. يلا جاهزين استاذ. يعطيك العافية. الله يعافيك. الله يرضى عليك. ها سوق على مهلك، أنا صاحب السيارة لأنه دافع فيها دم قلبي. الله معك. شو يا آنسة، تأخر أخوكي؟ فعلا تأخر. غريبة، مع إنه شغله قريب من هون. ليكون ما لقى تاكسي؟ لا، سيارته معه. ها، إجا ماجد. شو شايفه جاي بتاكسي، وين سيارته؟ أبصر. مرحبا يا جماعة. أهلين ماجد، شبك؟ وين سيارتك؟ شو اللي مسوي فيك هيك؟ شو بدي لكم لإلكم؟ خير، شو في؟ هذا يا جماعة كنت ماشي بسيارتي بأمان الله، وما بلاقي لكم غير واحد فجأة نط بوشي دب سايق رافعة جاري سيارة ورا. بألف زور هربت منه، وقلت لحالي يا ولد بدال ما تفوت فيه فوت بالسيارة اللي شاحطها، لأنه بمعلومكم إذا فتت فيه بروح معس، يعني ما بعطس. كان شاحط سيارة لانسر؟ إيه نعم لانسر. ولونها جردوني؟ ما بين معي بالضبط، دغري هبت فيها النار.